ومثل هذا القنوت، اقنت اقنت. طيب إلى متى نقنت؟ الآن ما انحلت أزمة غزة، صلى الله أن يرفع عنه البلاء، بل زادت. وفي بلاد مسلمين كثير، في السودان، في سوريا، في اليمن، ما في قنوت. لكن هذا الأمر موجه من هذه الأحزاب، ويعيبون على من لم يقنت، ويلزمون الناس بمثل هذه الأشياء بما يملي عليهم الحزب. وإلا الكوارث كثيرة في بلاد المسلمين. ما أصيب به السوريون في سوريا أضعاف أضعاف مضاعفة عما أصيب به أهل غزة، وصلى الله يرفع عن جميع المسلمين البلاء، لأن هم الذين تسببوا بها. فلذلك يعني كأن ما يصاب به في سوريا والسودان هذا لا شيء بالنسبة لما يصيب أهل غزة في غزة. طبعا ما نتمنى للمسلمين إلا كل خير، نسأل الله أن يرفع البلاء عن المسلمين. لكن انظر إلى هؤلاء الذين يتسببون، وهذه المواقف المتناقضة. تجد قاسم سليماني يبيد المسلمين في سوريا، وهؤلاء أتباع حماس ولا قادة حماس يكون إيش؟ شهيد القدس. ما هذا نفس المجرم قتل المسلمين هناك، قتل المسلمين هناك. هل دماؤهم لا عبرة لها أو رخيصة؟ شهيد وشهيد. هذا دل على شيء، دل على فساد عقائد هؤلاء، وعلى فساد مناهجهم، وعلى أنهم ذراع لإيران. وإلا كيف تقول عنه شهيد القدس؟ وكيف تقول الخميني الأب الروحي؟ وكيف وهم هذه أفعالهم في المسلمين؟ والله المستعان.